السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا حبايب قلبي؟ النهارده ان شاء الله يوم جديد من عند الفراخ بتاعتنا. النهارده يومنا ال 24. انا معايا اهو شوية البادي الوسط وجبنا البادي الخشن. المية مجهزاها لهم، حاطه لهم فيها مضاد السموم. فتحوا بقى اهو. مش عارفة انتوا واخدين بالكم ولا لأ. مضاد البادي بقى اللي هو بيبقى السوبر بيبقى لونه اخشن من اي مرحلة. يعني بصوا ده فاتح شوية، ده غامق. معرفش انا بلاحظ كده ولا انا بتهيألي، مش عارفة. معايا هنا بصل مقطعه لهم، ومعانا بقيه البنجرايه، فاكرينها؟ بقيه البنجرايه اهي. هبتدي ان انا ابشر البنجر. بكره ان شاء الله ان شاء الله بامر الرحمن، او ممكن النهارده بالليل نعمل فيديو كده مع بعض بالليل نوزن فيه. الوزن بيبقى بالليل لان انت الكتكوت بيزيد معاكي يوميا، الفرخه عمره بيزيد معاكي يوميا، فما تجيش على اول النهار كده توزني. عارفه لو وزنتي الصبح وجيتي على اخر النهار وزنتي تاني هتلاقي الوزن اختلف معاكي. صحيح هي ممكن تكون جرامات بس الوزن بيفرق معاكي. يكون الفرخه اكل طول النهار وشبع واخد دورته الكامله بتاعه اليوم وشرب واخد الفيتامينات اللي عايزها، فاهميني؟ فالوزن بالليل بيفرق عن وزن الصبح. انا هنا اهو حطيت البصل على البنجر على البادي، وهقسم لهم الاكل بتاعهم. هما جعانين بس انا ما كانش عندي بادي، وطبعا النهارده الجمعه المحلات غابت عقبال ما فتحت. هحط لهم الاكل، الميه هي فيها مضاد السموم، هقلبه. كده حطينا الاكل وحطينا الميه مضاد السموم خلاص كده. هكمل بالخل زي ما انتم شايفين ما شاء الله. يعني انا مش عارفه والله، مش متوقعه بالظبط الوزن يكون كام. القب دايما بيفوق التوقعات في موضوع الوزن بالذات، بيبقى اعلى مما تتوقعي. هو دايما ما شاء الله يعني من السلالات زي ما اتفقنا، السلالات الحلوه جدا في موضوع الوزن ده ما شاء الله، يعني ما شاء الله اللهم بارك. فان شاء الله ممكن النهارده بالليل، اللهم ذكرني يا رب، يا النهارده يا بكره بالكتير قوي نوزن مع بعض. خلاص احنا بكره اليوم ال 25، ما ينفعش تحطوا مضاد سموم تاني بعد اليوم ال 25 عشان بيبقى ليه مده سحب عاليه، فاحنا خلاص يعتبر احنا قربنا على عمر الذبح، فما ينفعش تحطوا مضاد سموم تاني بعد عمر ال 25 يوم. بصوا ما شاء الله، بصوا الحويصله بصوا ما شاء الله، اللهم بارك. بصوا ده ديك، ده فاكرين لما قلت لكم السبت ده في الديوك؟ بصوا الديك ما شاء الله عمر 25 يوم بس، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله اللهم بارك. مش عارفه باين معاكم في الصوره ولا لا.
بجد الكب من السلالات اللي لو جبتي منها هتفرحي بيها جدا جدا جدا، وهتديكي وزن اللهم بارك يعني. انا ما وزنتش تاني من ساعه ما وزنت معاكم على عمر 15 يوم، انا ما وزنتش تاني لاني بيبهدلوني في موضوع الميزان. زي ما انتوا بتشوفوا بيفضلوا يفصلوه ويبوظوه ويعملوا، انا بتعب قوي في موضوع الميزان ده. ان شاء الله اللهم يسر عايزه اجيب ميزان اكبر شويه، لان هما في موضوع الميزان ده بيبهدلوني قوي يعني. ثانيه واحده، في مشبك بس وقع عندهم جوه عايزه اجيبه. بيبهدلوني في موضوع الميزان زي ما انتوا شفتوا. بصوا بيحبوا البنجر وبيحبوا البصل، شايفين بيخطفوه من بعض. دايما شوفي الفرخ عندك بيحب ايه وحاولي انت تزوديه في الاكل بتاعه، هتلاقي السحب بتاعهم ما شاء الله. وطول ما السحب بتاعهم كويس هتلاقي الاوزان بتاعتهم كويسه، هتلاقيهم بيكبروا بسرعه معاكي، مش هتغلبي في موضوع الحاجات اللي بتحبها الفراخ. هما ما شاء الله انتوا شايفين معايا البصل من الحاجات المفضله جدا عندهم. خلطه البصل والثوم والخل والليمون من الخلطات المهمه جدا اللي بتنظف جسمهم، لان هي فيها مضاد سموم وفيها مضاد حيوي وفيها فيتامين سي. خلطه الخميره انا مقللاها شويه، هجيب بس الجرعه بتاعه الكوكس كيور اديها لهم، وبعد كده ابتدي ان انا ازود بقى، يعني ممكن على عمر 28 وطالع كده ازود بقى في موضوع الخميره ده، نخليها مرتين في الاسبوع او 3 مرات في الاسبوع عشان تظبط معانا الاوزان. خلاص احنا زي ما اتفقنا احنا داخلين على عمر الذبح اهو، امورهم تمام، بياكلوا وبيشربوا، يبقى كده الحمد لله يومنا عدى على خير ان شاء الله ان شاء الرحمن، من غير مشاكل من غير اي حاجه. كده يومنا ال 24 عدى على خير. ما تقلقيش بقى خلاص، طالما دخلنا في الشتاء وطالما دخلنا ان الجو ابتدى يسقع وكده، ما تقلقيش من موضوع البصل بالنهار قوي. الجو ساقعه، هم محتاجين حاجه تدفيهم، محتاجين حاجه تسخن جسمهم، فما تقلقيش من موضوع البصل بالنهار. احنا بنخف من موضوع البصل والخلطات التقيله في الصيف بالنهار عشان ما تزيدش عليهم الحر، ما تعملهمش ايجاد حراري، ما تسخنش جسمهم زياده عن اللزوم. لكن طالما خلاص احنا دخلنا ان الجو خلاص ابتدى يظبط، ودخلنا ان الجو ابتدى يبقى فيه سقعه وهم عايزين حاجه تدفي جسمهم، فما تقلقيش بقى من موضوع ايه ان انت تحطي بصل او تحطي، يعني بلاش خلطات تقيله قوي برضو بالنهار، كفايه قوي موضوع البصل او البنجر حلو قوي. لكن خلطه بقى زي اللي هي البصل والثوم والحاجات دي لا، خليها بالليل، بلاش بالنهار، بلاش بالنهار خالص. مش عشان حاجه، عشان ما تتعبهمش مثلا، ما تعملهمش مجهود زياده عن اللازم، ان هم عايزين يهضموها فياخدوا مجهود زياده عن اللازم، تلاقي الفرخ قاعد بينهج مش قادر، فاهمني؟ فاحنا كده النهارده الحمد لله يومنا خلص على خير. اشوفكم بكره ان شاء الله في فيديو جديد من عند الفراخ بتاعتنا ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله، يا الميزان يا النهارده بالليل يا بكره ان شاء الله نوزن مع بعض ونطمن من على الاوزان ونشوف احنا دورتنا ماشيه ازاي. ان شاء الله خير، تكون دوره خير عليا وعليكم بامر الرحمن. الصوت ديك اللي بيشرب ده، تعالى كده شويه، الصوت ديك اللي بيشرب ده ما شاء الله يعني. هنشوف مع بعض برضو موضوع الاوزان، هنشوف مع بعض يوم لما نخلص الدوره مع بعض الاوزان بتاعتنا هتبقى طالعه عامله ازاي. اللي حضر معايا الدوره اللي فاتت شاف احنا كنا مستنيين الكتكوت قد ايه وسلمناه قد ايه، اللهم بارك. ان شاء الله تكون دوره خير عليا وعليكم ان شاء الله، واللي ما تشجعتش تتشجع وتربي. احنا خلاص الجو ظبط معانا، معاكي 10 و11 دول قبل بقى السقعه الجامده اللي هي بتاعت 1 و2 دول، معاكي 11 و10 و11 و12، يعتبر برضو لسه الجو كويس. محتاجين منك شويه تدفئه بسيطه، تدفئه كويسه وشويه تهويه بسيطه، بس بلاش بقى بلكونه او سطح. تمام، اشوفكم بكره في فيديو جديد على خير، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم.